السلام عليكم يا شباب، معاكم فاروق واهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهات جوكر سوفت. وفيديو النهارده هنتكلم فيه عن اوكتو بلس اف ار بي، لان في شباب كتير طلبت شرح ليه الفتره اللي فاتت، والشرح هنقسمه على جزئين علشان وقت الفيديو ما يطولش قوي مننا. وفي الجزء الاول من الشرح هنعرف معلومات ونبذه عن فريق اوكتو بلس ومنتجاته المختلفه، وكمان معلومات عن اوكتو بلس اف ار بي، وكمان هنعرف ازاي نشتري تفعيل اوكتو بلس اف ار بي، وهنعرف برضو ازاي نحمل برنامج اوكتو بلس اف ار بي من الموقع الرسمي ونثبته على الكمبيوتر بتاعنا، وازاي نشغل برنامج اوكتو بلس اف ار بي ونفعله اول مره على الكمبيوتر بتاعنا. وفي الجزء الثاني من الشرح هنعرف مميزات اوكتو بلس اف ار بي تول وبراندات وموديلات الاندرويد المدعوم عليه، وهنشرح طريقة استخدام برنامج اوكتو بلس اف ار بي في ايقاف حماية اف ار بي وحذف حسابات جوجل من بعض موديلات الاندرويد المختلفة. وخلونا نبدأ ببعض المعلومات عن فريق اوكتو بلس. فريق اوكتو بلس من الفرق القديمة والعريقة في عالم جي اس ام، وفي اول ظهوره كان اسمه اوكتوبوس تيم او فريق الاخطبوط، وبدأ الفريق في دخول عالم جي اس ام ببعض المنتجات، واهم المنتجات دي كان بوكس اوكتوبوس سامسونج، وهو خاص بالتعامل مع موبايلات سامسونج. وكان ليه بوكس تاني وهو اوكتوبوس ال جي، وبرضه ده خاص بالتعامل مع موبايلات ال جي. وزي ما قلنا البوكس كان اسمه وقتها اوكتوبوس بوكس، لكن مؤخرا الاسم اتغير وبقى اوكتو بلس بدلا من اوكتوبوس. ومع مرور الوقت اصدر فريق اوكتو بلس منتجات تانية زي اوكتو بلس اف ار بي واوكتو بلس هواوي، وكمان اصدر بعض البوكسات والادوات الخاصه بعمليات الجيتاج زي اوكتو بلس جيتاج وميديسا برو او ميدوسا برو زي ما بننطقها. والفريق من اشهر الفرق اللي شغاله في عالم جي اس ام واقدمها، وبيتميز بقوه منتجاته وثباتها واستمرار دعمها، والاهم ان تحديثاته مستمره لكل منتجاته على القسم الخاص باوكتو بلس على منتدى الهوستنج، واللي هتلاقي فيه كل تحديثات اوكتو بلس بمنتجاته المختلفة، وتقدر تتصفح المنتدى وتشوف اهم مواضيع الفريق المثبتة في القسم، وكمان تشوف اهم الشروحات والعمليات الموجودة عليه، وتقدر تتواصل مع فريق اوكتو بلس على منتدى الهوستنج او تكتب موضوع جديد في القسم لو واجهتك اي مشكلة اثناء استخدامك لاي منتج من منتجات اوكتو بلس. واغلب منتجات اوكتو بلس ان لم تكن كلها بتكون بدون تفعيل سنوي، بعكس بعض البوكسات والدنجلات والبرامج الموجودة حاليا. يعني لو عندك اي منتج من منتجات اوكتو بلس سواء بوكس او دنجل فتقدر تستخدمه وتثبت تحديثاته بدون اي مشاكل وبدون اي تفعيلات سنوية. لكن في حالة ان ما عندكش البوكس او الدنجل فتقدر تفعل اي منتج من منتجات اوكتو بلس ديجيتال اونلاين بدون تواجد البوكس او الدنجل، سواء اوكتو بلس سامسونج او ال جي او هواوي او اف ار بي، او تقدر تفعلهم كلهم في تفعيل واحد. وهنعرف ازاي نقدر نفعل كل منتجات اوكتو بلس كمان شوية. لكن في حالة انك هتفعل اي منتج فيهم بدون البوكس او الدنجل فساعتها هتحتاج لتجديد التفعيل كل سنة او كل 6 شهور، لان التفعيلات الديجيتال اونلاين بدون بوكس لازم تجدد التفعيل لو انتهى علشان تقدر تستخدم برامج اوكتو بلس. ومنتجات اوكتو بلس في منها بوكسات وفي منها دنجلات، يعني تقدر تشتري بوكس اوكتو بلس سامسونج مثلا او دنجل اف ار بي تول. طيب دي كانت نبذة بسيطة عن فريق اوكتو بلس ومنتجاته المختلفة عموما. خلونا بقى نعرف بعض المعلومات عن اوكتو بلس اف ار بي تول تحديدا. برنامج اوكتو بلس اف ار بي تم اطلاق التحديث الاول له سنة 2017، وهو منتج من منتجات اوكتو بلس وخاص بالتعامل مع حماية اف ار بي وحذف حسابات جوجل لاغلب موبايلات الاندرويد، لانه داعم مجموعة كبيرة جدا من براندات الاندرويد زي سامسونج هواوي وشاومي واوبو والكاتل، وقائمة طويلة جدا من البراندات والموديلات. يعني الوظيفة الاساسية لبرنامج اوكتو بلس اف ار بي هي التعامل مع حسابات جوجل وحماية اف ار بي وبعض حسابات شاومي. وبرضه تقدر تدخل على القسم الخاص
باوكتوبلس اف ار بي على منتدى الهوستنج، وتشوف وتتصفح اهم المواضيع والتحديثات والشروحات الخاصة بيه. ولو واجهتك مشكلة وانت شغال على برنامج اوكتوبلس اف ار بي، فتقدر تعمل موضوع جديد بمشكلتك في القسم الخاص باوكتوبلس اف ار بي على منتدى الهوستنج. وبصراحة يعتبر من افضل الادوات والبرامج اللي بتتعامل مع حماية اف ار بي. طيب نيجي لطرق شراء اوكتوبلس اف ار بي واسعار تقريبية له. في 3 طرق تقدر تشتري او تفعل بيهم اوكتوبلس اف ار بي تول. الطريقة الاولى هي انك تقدر تفعل اوكتوبلس اف ار بي على اي بوكس من بوكسات اوكتوبلس، سواء سامسونج او ال جي او ميدوسا بوكس. والطريقة التانية هي انك تشتري الدونجل نفسه، وهو دونجل اوكتوبلس اف ار بي، وتقدر تشتريه من اي محل او وكيل بيبيع بوكسات ومنتجات سوفت وير في بلدك. والطريقة التالتة هي تفعيل اوكتوبلس اف ار بي تول ديجيتال اونلاين بدون بوكس او دونجل، لان فريق اوكتوبلس موفر لعملائه تفعيلات ديجيتال اونلاين لاغلب منتجاته. وطبعا انت بتشوفه وبتختار الطريقة اللي تناسبك منهم وتناسب المكان اللي انت فيه، لان في بلاد ومدن صعب انك تشتري البوكس او الدونجل فيها علشان الشحن، وبالتالي هتحتاج انك تفعل البرنامج اونلاين بدون قطعة الدونجل او البوكس. وبالنسبة لسعر اوكتوبلس اف ار بي، فالاسعار بتختلف باختلاف نوع التفعيل، وانا هديكوا بعض الاسعار التقريبية بالدولار واللي ممكن تزيد او تقل بشكل بسيط. بالنسبة لسعر دونجل اوكتوبلس اف ار بي، فسعر الدونجل بيتراوح ما بين 75 ل 85 دولار وما يعادلها من عملتك المحلية. وسعر تفعيل اوكتوبلس اف ار بي على اي بوكس متوفر عندك من بوكسات اوكتوبلس، فالتفعيل بيكون ما بين 50 ل 60 دولار وما يعادلها بعملتك المحلية. وسعر تفعيل اوكتوبلس اف ار بي ديجيتال اونلاين بدون بوكس او دونجل، فبيتراوح ما بين 70 دولار ل 80 دولار، وده للتفعيل السنوي. وسعر التفعيل النصف سنوي يعني 6 شهور، فبيتراوح ما بين 50 ل 60 دولار. يعني انت تشوف سعر الدولار مقابل عملة بلدك وتحسب سعر التفعيل. وانا انصحك انك تفعل اوكتوبلس اف ار بي على اي بوكس عندك في حالة انه متاح. ولو ما عندكش اي بوكس لفريق اوكتوبلس، يبقى تحاول تشتري الدونجل، وهو دونجل اوكتوبلس اف ار بي. ولو ما عندكش الدونجل، يبقى تخلي التفعيل اونلاين بدون دونجل اخر حاجة تفكر فيها، لان سعر تفعيله غالي مقارنة بباقي التفعيلات التانية. وكمان التفعيل بدون بوكس بيكون سنوي او نصف سنوي، يعني هتحتاج انك تجدد التفعيل كل سنة او كل 6 شهور علشان تقدر تستخدم البرنامج مرة تانية. طيب دلوقتي عرفنا اسعار تقريبية لاوكتوبلس اف ار بي، ازاي بقى نشتريه او نفعله؟ بص يا سيدي، حاول الاول انك تبحث في بلدك عن مكان يكون بيبيع بوكسات ودونجلات سوفت وير وتشتري منه الدونجل، او تقدر تشتريه اونلاين من اي موقع بيبيع بوكسات ومنتجات سوفت وير على الانترنت، زي موقع جي اس ام سيرفر مثلا او اي مواقع تانية مشابهة. لكن طبعا سعر الدونجل على المواقع دي بيكون اغلى من المعتاد، فحاول الاول انك تبحث عن مكان في بلدك يكون بيبيع بوكسات سوفت وير علشان تلاقي سعره ارخص شوية. ولو اشتريت دونجل اوكتوبلس اف ار بي، فمش هتحتاج انك تفعله لانه بيجي متفعل اف ار بي. طيب في حالة ان عندك بوكس اوكتوبلس وعايز تفعل عليه اوكتوبلس اف ار بي، او عايز تشتري التفعيل الديجيتال بدون بوكس، هتعمل ايه ساعتها؟ بص يا معلم، هتتواصل مع اي سيرفر بيبيع خدمات اونلاين او اي بائع خدمات اونلاين من البائعين الموجودين على مواقع السوشيال ميديا، او تقدر تتواصل معانا على خدمات جوكر سوفت، وهسيبلكوا روابط التواصل في وصف الفيديو تحت. ولما تتواصل مع السيرفر او البائع، هتدفع حساب التفعيل اللي انت محتاجه، سواء تفعيل اوكتوبلس اف ار بي تول او تفعيل سامسونج او هواوي او ال جي. وبعدها البائع او مقدم الخدمة هيبعت لك كود تفعيل اوكتوبلس اف ار بي، وكود التفعيل بيكون طويل ومكون من ارقام وحروف مختلفة، وانت هتاخد كود التفعيل منه وهتحفظه في ملف تكست عندك على الكمبيوتر.
علشان هنحتاجه كمان شوية لما نيجي لطريقة تفعيل البرنامج. ودلوقتي هتفتح صفحة انترنت وهتروح على عم جوجل وهتكتب في خانة البحث اوكتوبوس بوكس او اوكتوبلس بوكس، وهتظهر نتائج البحث زي ما شايفين كده. واول موقع ظهر معانا هو موقع اوكتوبوس بوكس، ولو ضغطنا عليه هيفتح لنا الموقع الرسمي لاوكتوبوس، وفي معلومات عن كل منتجات اوكتوبوس وروابط لتحميل كل البرامج والتعريفات الخاصة بمنتجات اوكتوبوس بوكس، ونقدر نحمل منها كل البرامج والتعريفات اللي محتاجينها. ولو رجعنا تاني لصفحة البحث ونزلنا تحت شوية هنلاقي موقع تاني للفريق باسم اوكتوبلس بوكس مش اوكتوبوس، ركز معايا. ولو ضغطنا عليه هيفتح لنا الموقع الرسمي لاوكتوبلس. ولو لاحظت معايا ان كل اللي على موقع اوكتوبوس هو اللي موجود على موقع اوكتوبلس تقريبا، مع بعض الاختلافات البسيطة زي لون وسيم الموقع. يعني تقدر تفتح اي موقع منهم وتحمل البرامج والتعريفات، وكمان تقدر تضغط على قائمة برودكتس او المنتجات علشان تشوف كل منتجات فريق اوكتوبلس ومميزاتها والعمليات المدعوم عليها. وفي خانة فيتشرز او المميزات تقدر تشوف كل المميزات المدعومة من الفريق، وكمان تعرف تفاصيل قطع الهاردوير بتاعت البوكس وموديلات وبراندات الاندرويد المدعومة من الفريق. ولو رحنا ووقفنا بالماوس على قائمة داونلود او التحميل هنلاقي جزء خاص بتحميل برامج اوكتوبلس وهو سوفت وير، وجزء تاني خاص بتحميل التعريفات وهو درايفرز. وخلونا الاول نضغط على سوفت وير، ودلوقتي ظهرت لنا قائمة بكل برامج اوكتوبلس سواء سامسونج او هواوي او LG او FRB، وكمان برامج بوكسات الجيتاج. وكل البرامج اللي في الصفحة دي بيتم تحديثها ورفعها باستمرار. يعني هتلاقي هنا احدث اصدارات متوفرة من برامج اوكتوبلس. ودلوقتي هنروح ونحمل برنامج اوكتوبلس FRB بأحدث اصدار هنلاقيه على الموقع. وبعد ما حملنا برنامج اوكتوبلس FRB هنرجع تاني لقائمة التحميل ونضغط على التعريفات او درايفرز، وهنا هتظهر لنا كل التعريفات الخاصة بمنتجات اوكتوبلس سواء تعريفات البوكس نفسه او تعريفات موبايلات الاندرويد زي سامسونج وهواوي، وكمان تعريفات اهم معالجات الموبايل زي معالجات كوالكوم وميديا تك وسبريد. ولو رحنا وضغطنا على FRB تول هتفتح لنا قائمة منسدلة تانية وهنلاقي فيها كل تعريفات موبايلات الاندرويد وكمان تعريفات المعالجات المشهورة. وانت هتحمل اهم التعريفات اللي لازم تثبتها على الكمبيوتر عندك قبل ما تستخدم البرنامج زي تعريفات MTK وكوالكوم وسبريد والكاتل وغيرها من التعريفات. وكمان تحمل مكتبة لايبراري USB او LIB USB وتثبتها على الكمبيوتر عندك لانها مهمة جدا علشان تقدر تتعامل مع الحمايات الحديثة لأجهزة الاندرويد وتتخطاها، زي حمايات موبايلات اوبو اللي عليها معالجات MTK او ميديا تك. وكمان تقدر تحمل تعريفات موبايلات سامسونج وتثبتها على الكمبيوتر عندك علشان تقدر تتعامل مع موبايلات سامسونج على البرنامج. وبعد ما حملنا التعريفات وبرنامج اوكتوبلس FRB تول هنثبت التعريفات اللي حملناها على الكمبيوتر بتاعنا، وكمان هنثبت برنامج اوكتوبلس FRB تول زي ما بنثبت اي برنامج تاني، يعني نيكست، وهنستنى لحد ما البرنامج يخلص عملية التثبيت. ونيجي بقى لطريقة تفعيل اوكتوبلس FRB. ولو سمحت ركز معايا، طريقة تفعيل كل منتجات اوكتوبلس بتكون طريقة واحدة زي ما هنشرح دلوقتي. يعني لو عايز تفعل FRB او هواوي او LG او سامسونج فطريقة التفعيل واحدة وما بتختلفش كتير لكل منتجات اوكتوبلس، سواء عندك البوكس او الدونجل او حتى هتفعل البرنامج اونلاين بدون بوكس او دونجل. وطريقة التفعيل كالآتي: بعد ما ثبتنا برنامج اوكتوبلس FRB تول على الكمبيوتر او اي برنامج تاني عايزين نفعله
سواء اوكتو بلس سامسونج او ال جي او هواوي، فهنشغل البرنامج لأول مرة وهتظهر النافذة دي قدامنا وهي نافذة التفعيل. وزي ما قلنا النافذة دي بتظهر أول مرة بس علشان نفعل البرنامج. ودلوقتي هتتأكد انك متصل بالإنترنت الأول، وبعدين هنضغط على نيكست، وبعدها يبدأ البرنامج في الاتصال بسيرفر اوكتو بلس على الإنترنت، ويقرأ السمارت كارد الموجودة داخل البوكس أو الدونجل بتاعك، وهيقرأ كمان التفعيلات الموجودة على البوكس أو الدونجل في حالة انك مفعل أي منتج منهم. وبعدها يظهر لك النافذة دي واللي فيها خانة لإدخال كود التفعيل بتاعنا. ودلوقتي هنفتح ملف التكست اللي حفظنا فيه كود التفعيل اللي وصل لنا بعد ما اشترينا التفعيل بالطرق اللي قلنا عليها، وهننسخ كود التفعيل من ملف التكست وهنعمل له بيست او لصق في الخانة اللي قدامنا دي، وبعدين هنضغط على نيكست، وهيرجع البرنامج يتصل بالسيرفر مرة تانية علشان يتحقق من التفعيل بتاعنا ويكتب الفيرموير الجديد للبوكس او الدونجل. هنستنى لحد ما يخلص وتظهر لنا رسالة بنجاح العملية، وبكده نكون فعلنا اوكتو بلس اف ار بي تول بنجاح وبدون مشاكل وفي خطوات سهلة وبسيطة. وزي ما قلتلكوا ان دي طريقة التفعيل لكل منتجات اوكتو بلس، يعني لو هتفعل اوكتو بلس اف ار بي او سامسونج او هواوي او ال جي فهتستخدم نفس طريقة التفعيل اللي شرحناها. وبكده يكون الجزء الاول من الشرح خلص، ووضحنا فيه معلومات ونبذة عن فريق اوكتو بلس ومنتجاته المختلفة، ووضحنا كمان معلومات عن اوكتو بلس اف ار بي وسعر اوكتو بلس اف ار بي وطرق شراء التفعيل، وكمان شرحنا طريقة تحميل برنامج اوكتو بلس اف ار بي والتعريفات الخاصة بيه من الموقع الرسمي، وكمان شرحنا طريقة تفعيل اوكتو بلس اف ار بي تول بطريقة صحيحة وبدون اي مشاكل. وفي الجزء الثاني من الشرح هنكمل كلامنا وهنعرف اهم مميزات اوكتو بلس اف ار بي، وهنشرح اهم الازرار والعمليات الموجودة في البرنامج، وكمان هنشرح طريقة استخدام البرنامج في حذف حسابات جوجل وحماية اف ار بي لموديلات الاندرويد المختلفة. وبس كده. وطبعا لو استفدت من الشرح ما تنساش تدعمنا بلايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس علشان توصلك كل الفيديوهات الجديدة اول باول. واشوفكم على خير الفيديو اللي جاي ان شاء الله. سلام.